السلام عليكم ورحمة الله. تحية طيبة مجددة لكم أحبابي. منظر جديد ودرس جديد، أفضل فكرة لرسم الجبال بطريقة احترافية بالفرشاة. فيديو لكل الفئات، سواء كنت مبتدئا أو رساما محترفا، هذا الفيديو مهم لك. فعلى بركة الله نبدأ الدرس ديالنا بتخطيط المنظر ديال الجبال على مستوى خط الأفق. شوفوا المساحة اللي خادوا الجبال في التخطيط، لتحت غتكون أشجار وبحيرة. نبدأ بالتلوين ديال السماء. لاحظوا اللون الأزرق بفرشاة الأنجولو متوسطة. مقياس اللوحة 40 سنتيمتر على 30 سنتيمتر، يعني لوحة صغيرة كالعادة. فرش دائما غنحاول نستعملها صغيرة. المساحة ديال التلوين اللي بديت بها تقريبا نصف المساحة اللي أطرت في السماء، والما باقي غادي نخفف فيه اللون. بطبيعة الحال دائما لون السماء كنحاول نضيف ليه شيء من الماء باش يكون خفيف، ودائما لون السماء خاصني نستعمل ليه الطريقة، لأن حتى التأطير ديالي بقلم الفحم خاصو يبقى باين باش نحاول في التلوين ديال الجبل نمشي مع الخطوط اللي أطرت الجبل. لاحظوا العملية كيفاش غندير لها الآن. اللون ازرق لتحت خفيف كيف ما كتشوفوا، الفوق راني غلقته شويه وغنعاود ليه طبقه اخرى من الازرق باش يبان التدرج، لان عندي لون واحد. لاحظوا دابا العمليه ديال التدرج، كندير طبقه ديال لون اخر فيه البنفسجي والازرق باش يحصل لي التدرج دائما. لاحظوا نعاود ندمج بفرشاه عارضه شيئا ما. الفرش رغم انها صغيره راها كافيه وافيه بالغرض، لان مساحه الكنفاس صغيره كيف ما عرفتوا. الان غنبدا نلون في الجبل. لاحظوا اللون، لون ازرق وبنفسجي باش عطيتها الدرجه. ونحاول نلون الجبل بفرشاه الانجولو بنفس الفرشاه اللي درت بها طلاء وتلوين السماء، كنلون بها الان الجبل. غادي ندير واحد العمليه ديال تغيير اللون في الجهه اليمنى بالنسبه للجبل. لاحظوا العملية الآن، غادي نخفف اللون. لاحظوا خففت اللون باش نمشي بتدريج، ما غاديش نخفو بواحد الدرجة كبيرة، غيبان خفيف شيئا ما، لأن الجبال اللي كنرسم فيها الآن خاصها تبان بحال الخلفية كيف ما غتشوفوا من بعد، لأن الآن عملية التلوين ما كتبانش فيها التفاصيل ديال الجبل. لذلك من بعد مني غنبدا نحدد في المعالم ديال الجبل وشكل الجبل غتبدا تبان هذه العمليه. الان غادي نغير اللون لتحت. لاحظوا ضفت واحد اللون ازرق مع شيء من الاسود، ثم غنزيد ندعم الاسود مره اخرى. لاحظوا وندير هاد المساحه اللي بقات خاويه كلها غنديرها بهذا اللون، لون اسود بنفس درجه اللون ديال الجبل الفوق. ضفت الاسود على الدرجه الاولى. لاحظوا العمليه ولاحظوا درجه اللون وكيفاش غيبدا يتجسد الجبل بهذه الطريقه ديال التلوين. التدرج اللوني باين وواضح، لان المساحه لتحت خاصها تبان غامقه في اللون ولها عمق، بالتالي غتحقق لي واحد الشكل في الاخير غيبين لي الجبل ببعد ثلاثي رائع. لاحظوا غنهز الطبقه اللي درت لتحت ونحاول ندير بها تضليل الفوق باش نعطي مساحة ديال التضليل في قمة الجبل، بالتالي يبان واحد التناسق لوني، تداخل. لاحظوا ونبدا نشكل في اللون منذ الوان العمق. في الاول منذ الوان الظل نبدا نشكل في التفاصيل ديال العمق ديال الجبل. غندير خلفية ديال الجبل باللون ازرق خفيف وبنفسجي وابيض. لاحظوا الدرجة. ونمشي الان للسماء، لون السماء نضيف البنفسجي والازرق مرة أخرى باش ندير تدرج باين يبان اللون لتحت. ثم نبدأ في رسم السحب. لاحظوا اللون، لون بنفسجي ورمادي خفيف مع شيء من الأحمر والأبيض. وقويت اللون الأبيض باش ما يبانش اللون، لأن كتبان هذه خلفية ديال سحب تقريبا راه كيشبه اللون ديال السماء اللي الفوق، لذلك ما بانش مزيان. خففته بالأبيض باش نديرو خلفيه غنعطيه واحد القوه ديال اللون باضافه البنفسجي
والرمادي مرة أخرى باش نعطيه إضاءة في الأخير. ولاحظوا المساحة اللي كنلون اللي كندير في السحب، لاحظوا فوق الجبل مباشرة على مستوى خط الأفق بالضبط. لاحظوا العملية ديال توزيع السحب. الآن لون بنفسجي وضفت عليه الرمادي باش وصل للدرجة، ولاحظوا قوة اللون البنفسجي لتحت. ودرت هاد الدرجة لأنني غنعطي إضاءة من بعد بألوان أخرى، غندير اللون الأصفر والأبيض، وغادي نحاول نخفف اللون الأصفر باش يبان أبيض ويعطي الانعكاس ديال ألوان السحب في السماء. لاحظوا هذا لون أبيض وأصفر كيبان لون أبيض. لاحظوا درجة ديال اللون. غنعطي الإضاءة من الفوق ونخلي لتحت كله لون بنفسجي، وغتشوفوا واحد العملية ديال الطلاء لتحت للون البنفسجي على مستوى قمة الجبل من اليسار إلى اليمين. غادي نعطي بعد الإضاءة من الفوق، ومن بعد غتشوفوا العملية ديال الطلاء ديال اللون البنفسجي على مستوى قمة الجبل. الآن غنوزع اللون، ولاحظوا درجة اللون كيفاش فتحات ليا السحب اللي درت في الأول. اللون الأبيض رائع مع اللون الأزرق في تغيير ألوان السماء وإضاءتها، لأن السحب البيضاء دائما كتعطي نور وسطاعة في ألوان السماء. غنعاود نكرر اللون على أقصى اليمين، والمساحة اللي غنديرها طلاء غتكون وسط الجبل. لاحظوا هاد الدرجة اللي كتشوفوا الآن ديال اللون اللي درتو سحب أفقية طويلة. شوفوا كيفاش كندير لها، غنديرها على مستوى قمة الجبل. لاحظوا درجة اللون البنفسجي مع الرمادي رائعة في هذه المساحة، وغتزاد روعة مني غادي نحاول نديرها على قمة الجبل. لاحظوا الآن غنبدا العملية، غنبدا نوزع فوق الجبل مباشرة باش نغطي المساحة اللي بقات بالأزرق لتحت، ويبانوا السحب باللون البنفسجي ويوضح اللون، بالتالي حتى الإضاءة الفوق غتظهر وتبان. لاحظوا العملية، غنمشي حتى لأقصى اليمين تنغطي اللون الأزرق كيف ما كتشوفوا، ويبقى اللون الأبيض والأصفر الفوق، ونعاود الآن نكرر اللون الأبيض والأصفر يدخل في اللون البنفسجي. بالتالي كنحصل على سحب رائعة كيف ما كتشوفوا، انسجام اللون الأبيض والأصفر مع البنفسجي كخلفية كيعطيني سحب رائعة وكتناسب حتى ألوان السماء اللي درت. بطبيعة الحال نعطي إضاءة من الفوق للسحب بنفسجية، نعاود نكرر اللون الأبيض والأصفر حتى يظهر ويبان على الجهة اليمنى كيف ما شفتوا. الجهة اليسرى والوسط غنخليه باللون الأول اللي هو اللون البنفسجي. نعاود نكرر اللون ونمشي للجهة اليسرى بنفس الطريقة، نضرب من الفوق بفرشاة لسان الطير كيف ما كتشوفوا. ثم نبدأ الآن في تفاصيل الجبل. غندير اللون رمادي وبنفسجي، ولاحظوا درجة اللون هنا قويت الرمادي شيئا ما، لأن هاد التفاصيل ديال هاد الجبل بلون تراب كلسي كيف ما شفتوا. غادي نأطر ونخطط الزوايا اللي غنبدا فيهم في التفاصيل وفي الإضاءة. حددت المنطقة اللي غادي ندير فيها الإضاءة. لاحظوا نقسم الجبل إلى 3 مراحل. نبدأ في الإضاءة الآن. لاحظوا طريقة توزيع اللون بفرشاة الأنجولو المثلثة مسننة من الطرف كتعطيني ضربات رائعة. لاحظوا بدقة كنحاول نجر جرات متراكبة، يعني جرة فوق جرة تحت جرة، وهكذا حتى ننهي المساحات كلها ديال الإضاءة. لاحظوا العملية، ونحاول نلعب بالفرشاة، نقلب الفرشاة مسطحة ونضرب بالرأس ديالها، ونحاول نعاود العملية بنفس الطريقة. الآن كنحاول نجر جرات مسطحة ونقلبها، ونحاول نضرب بالرأس مرة ونحدد أحيانا المساحة اللي غنلون، وهكذا نمشي بنفس النسق. ضفت الآن البنفسجي. لاحظوا اللون البنفسجي قويته على اللون الرمادي، واللون الرمادي واللون البنفسجي كيعطي لون تراب كلسي كيف ما كتشوفوا. غنحدد الزوايا
اللي فيهم الإضاءة في هذا الجبل دائما بنفس الضربات، ما نغيرش حتى نغني المساحة كلها اللي على أقصى اليمين، لأن هذه المساحة كلها مضيئة في الجبل. لاحظوا، ونحاول نحدد بقع من الإضاءة وتحاديد وتقاسيم، وبطبيعة الحال دائما لون الظل راه كنخلي منه نصيب، لأن لا عطيت الطلاء في هذه المساحة كلها كيف ما كيقولوا ما درت والو. لذلك غادي نحترم تضاريس الجبل ونبين مساحات مضيئة ومساحات مظلمة، ونغير حتى اللون وطبقة اللون أحيانا. وإلا لاحظتوا راه ما كتبانش طبقة واحدة ديال اللون، ضروري كنضيف أحيانا اللون البنفسجي وأحيانا اللون الرمادي. اللون الرمادي بطبيعة الحال راني ضفت ليه حتى الأزرق باش يبان اللون بنفسجي منسجم مع اللون الأزرق والرمادي. لاحظوا العملية ديال توزيع الضوء باش ندير حتى بقات لي المساحة اللي على أقصى اليسار غنحاول ندير فيها تفاصيل كذلك بنفس اللون. ولاحظوا بعض التلال اللي في الجبل كتكون هي مثل الصخور والأحجار، غنعطيها الإضاءة من الفوق. وممكن إلا درتو لون الظل في الجبال حددوا كاع المناطق اللي غديروا فيها الإضاءة. أنا ما حددتش، علاش؟ لأنني عارف الزوايا اللي غادي نضرب فيهم الإضاءة ونبين فيهم الإضاءة. نتوما إلا كان يستشكل عليكم الأمر حددوا الأماكن بقلم الرصاص أو بلون مثلا مغاير للون الظل، وديروا هذه الإضاءة بكل راحة، لأن تحديد الزاوية اللي غنلون فيها كيساعدني في التلوين. بقات لي المساحة اللي على أقصى اليمين غنعطي فيها إضاءة كذلك، ونحاول نلتمس تفاصيل ديال الجبل ونضيف إضاءة أخرى وسط. لاحظوا كيفاش كنخدم التفاصيل وكيفاش كندخل ما بين زوايا التضاريس ديال الجبل باش نعطي إضاءة وندير الموتيف ديال الجبل. بقى لي الجبل الأخير غنعطي فيه نفس طبقة ضفت لها اللون الأبيض باش نعطي إضاءة أكثر، لأن الجبل مضيء بالتالي خاصو لون مضيء أكثر. ما تبقى من الرتوشات في اللون الأول اللي درت باش نحدد به المعالم ديال الجبل وتظهر لي المعالم ديال الجبل والشكل ديال الجبل، ضربات وخطوط الرابط ما بين المساحات اللي درت فيها الموتيف ديالي بخطوط رقيقة باش يبانوا التفاصيل أكثر عمق وفيهم واقعية أكثر. ونكرر أحيانا اللون لأن بعض الضربات ما كتبانش. الآن غنخفف من نفس الطبقة ديال اللون بإضافة الأبيض، ونبدأ في بعض الإضافات غتبين لي إضاءة خفيفة لداخل بنفس اللون، لأن هناك بعض الانعكاسات قوية، لذلك كنضيف اللون الأبيض باش تبان. الآن غنمشي على أقصى اليسار والزوايا اللي باقي فيهم الظل باش نعطي انعكاس ضوئي لألوان السماء في الجبل، لون أزرق وبنفسجي وأبيض. لاحظوا طبقة اللون. غنبدأ ندير في تفاصيل ديال الانعكاس الضوئي في الجبل، ديال التفاصيل ديال الجبل. تحديدات الجبل عبارة عن انعكاس ضوئي كيبين لي كل التفاصيل اللي في الجبل بهذا اللون، لأن الصورة في الأصل منعكس على اللون الأزرق ديال السماء، وهذا قانون الانعكاس في الصورة. لا بد من التأثير الضوئي وتأثير الانعكاس في الضوء للصورة. هذا اللون الأزرق اللي نتاج ديال انعكاس لون السماء على الجبل، وكنديرو بالتفاصيل المحددة في الجبل اللي كتليق بالجبل. وغنمشي للمساحات كلها المظلمة اللي ما درتش فيها الإضاءة غندير فيها اللون الأزرق والبنفسجي. لاحظوا بفرشاة الأنجولو كيفاش كنوزع اللون خربشات ونحاول ننظمها وندير فراغات، تبقى دائما فراغات ديال اللون الظل اللي كتحقق ليا هاد المسألة ديال الانعكاس الضوئي. بدون هاد الخربشات وهاد الفراغات ما يمكنش نحقق الانعكاس الضوئي بهذه الطريقة. إلا درت على لون واحد ما غاداش تعطيني الواقعية في الجبل، لذلك كندير فراغات ونحاول
ندير خربشات باش نخلق الموتيف ديال الانعكاس الضوئي في الجبل. وهذا كله بطريقة سهلة بسيطة كيف ما كتشوفوا. نلعب بالفرشاة ونحاول نقلبها من حيث كاع الزوايا باش تحقق ليا هاد النوع من الموتيف. لاحظوا كيفاش كنجر الفرشاة ونلعب بها كما يقال. وغادي تشوفوا مني غنوزع اللون في الاماكن اللي فيهم فراغات وفيهم لون الظل بهاد الدرجة ديال اللون، غتشوفوا كيفاش غتغير الصورة ديال الجبل. وحتى الموتيف اللي درت في الاول غادي يبان ويظهر، لان الانعكاس حتى هو قانون من القوانين ديال الرسم وديال الصورة ككل. لاحظوا الطريقة، لاحظوا كيفاش كنقلب الفرشاة ونلعب بها. وهذا هو السر في خلق الموتيف وفي صنع الموتيف. دائما نحاول المس او الساع بطرف الفرشاة باش نحقق هذا الموتيف. لاحظوا العملية، ولاحظوا طريقة مسك الفرشاة بليونة بحيث كتحرك بسهولة في يدي باش تعطيني الموتيف. نحاول ندير بعض الضباب لتحت في سفح الجبل ونمشي حتى القمة على الجهة اليسرى، ندمج بالاصبع. خففت اللون الازرق باضافة الابيض باش يعطيني شكل من الضباب، وممكن نضيف اللون الابيض مرة اخرى. وهنا ما بغيتش ندير ضباب نيت يبان، بغيت نخليها بهذا الشكل. نعاود نخفف اللون في الزوايا اللي درت فيهم اللون الازرق والبنفسجي باش يبان انعكاس كذلك. نمشي للاماكن كلها اللي درت فيها اللون الازرق ونخففه ونعطي الاضافه باش يبان التدرج، يبان الانعكاس الضوئي. الان غنبدا في لون الجبل، اللون الابيض والاصفر. الجهه كلها اللي على اليمين اللي بديت بها في الاول غندير لها اللون الاصفر والابيض. وبطبيعه الحال الاصفر راه ما كيبانش، قويت اللون الابيض فقط. مني غنعمم اللون في الاخير غيبان لكم اللون الاصفر بنسبه قليله مع اللون الابيض، لان انعكاس الوان السحب غيلعب دوره في هذه المساحه وفي هذه العمليه. كيف ما كتشوفوا نحاول بفرشاة الانجولو الرقيقه المسننه المثلثه اللي غتعطيني الضربات ديالي الاخيره وغتفيني لي الجبل بطريقه احترافيه كيف ما كتشوفوا. لاحظوا غنمشي على الجهه اليمنى دائما، لان الانعكاس الضوئي عندي في الصوره في الجهه اليمنى. ولاحظوا العروق، ضربات رقيقه براس الفرشاه. هذه الفرشاه كتساعدني بشكل كبير في هذه الاضافات وفي هذه الضربات باش تحقق لي الموتيف بطريقه رائعه. لاحظوا كنجر الفرشاة مرة أخرى بجرات، ودائما بحث على اللون البنفسجي والرمادي اللي درت في الأول باش ندير فوقه هذا اللون ونخلي نسبة منه لتحت باش ما نقتلش اللون الأول، لأنني كنعطيه هنا لون ثلوج فقط باش نغني الجبل بالثلوج. أما التفاصيل ديال الجبل خاصها تبقى باينة وواضحة. ولاحظوا عملية توزيع كيفاش كتعطي قوة اللون الأبيض والأصفر بنكهة الثلوج في المنظر. نمشي للجبل، القمة ديال الجبل أو الجزء الثاني من الجبل، ولاحظوا كيفاش كنحافظ على اللون لتحت، اللون البنفسجي كنضرب من الفوق ونخلي واحد النسبة ديال اللون بنفسجي ورمادي كيعطيني واحد التناسق لوني وتناغم لوني في منظر الثلوج رائع. ولاحظوا دائما حاولوا تلاحظوا النسبة اللي كندير باللون ديال الثلوج في الجبل، كتبقى لي نسبة أخرى كلها لون بنفسجي ورمادي، بالتالي كنحقق واحد التناغم لوني في المنظر رائع. وكنحاول نقوي اللون الأبيض والأصفر، لأن لون الثلوج خاصو يكون قوي جدا يبان في المنظر ويبان في اللوحة ديالي. وبالنسبة للجبل اللي في الخلفية أزرق، خففت فيه اللون هنا بإضافة لون أزرق وبنفسجي مع هذا الأصفر، لأنه بعيد وكيبان على خلفية ديال الجبال. نمشي لما تبقى من تفاصيل الجبل بنفس اللون، يعني الأصفر والأبيض.
نوزع دائما نفس اللون على اللون البنفسجي والرمادي، وبنفس الفرشاة الأنجولو الرقيقة اللي كتحدد لي العروق والتفاصيل ديال الثلوج في الجبل. ظهرات المعالم ديال الجبل بقوة. نبدا نوزع بعض الخطوط باللون الأبيض، ثم نعمق اللون فيما تبقى من لون الظل في الجبل. غنضيف اللون الأسود والأزرق والبنفسجي قوي، نقوي اللون الأسود ونعطي إضافات في الفراغات اللي بقات كتبان بدون لون ظل بفرشاة الأنجولو. مجرد ضربات فقط باش تبان وتظهر في الجبل، وبالتالي يبان لون العمق لاعب دوره في الألوان. ولاحظوا هذه الإضافة كيفاش عطات للجبل نظرة أخرى ولون آخر. بالتالي كنكون نهيت التفاصيل ديال الجبل. غتبقى لي بعض الرتوشات باللون الأبيض فقط وبعروق رقيقة باش نفيني ونهي التفاصيل ديال الجبل. لاحظوا كيفاش غنرابط ما بين الخطوط ديال الثلوج باش نحقق الواقعية. ضربات برأس الفرشاة، نجر جرات وضربات خفيفة، لاحظوا باش ننهي ما تبقى من رتوشات. وتيبان حتى اللون الأبيض في الجبل مقوي ألوان الثلوج، لأن اللون الأبيض هو لون الثلج طبيعة الحال، إلا أن الانعكاس الضوئي خصنا نحترموه في كل لوحة. كما ترون أحيانا كيجي لون الثلج بنفسجي، لون الثلج أحمر، لون الثلج أبيض، وهكذا. الآن غندير لون أسود وأخضر في ما تبقى من التلال المعشوشة اللي في أشجار الصنوبر. غنوزع اللون ديال الظل بفرشاة الأنجولو وندير شكل ديال أشجار الصنوبر. لاحظوا بخطوط عمودية غتمشي على أقصى اليسار ونبقى غادي بها حتى الأقصى اليمين. نوع من الجبال وتلال هنا فيها الخضرة والأشجار والمروج. لاحظوا اللون أزرق وأخضر وأسود عفوا. ثم غنمشي بنفس اللون ونبدأ نخفف فيه بإضافة الأخضر، لون أخضر وأسود مع أزرق، ولكن غنقوي اللون الأخضر الآن والأسود. غنكون غيرت اللون بهذه الطريقة. ضروري خصني ندير تنوع لوني غادي يبين لي حتى المنظر طبيعي متنوع وفيه تغيرات لونية رائعة. لاحظوا اللون. وضفت الأزرق الآن مع تغيير اللون خفيف، ضفت الأزرق على الجهة اليمنى. الآن ضفت اللون الأخضر خفيف باش ندير واحد الإضاءة خارجة على الجهة اليمنى، لأن هناك أشجار غتجي من بعد كيف ما كتشوفوا الآن. غيرت اللون مرة أخرى، ضفت اللون الأخضر على الأسود ودرت أشجار الصنوبر، وخليت المساحة اللي درت كإضاءة كتبان مروج بعيدة مضيئة. لاحظوا الطبقة ديال اللون أشجار الصنوبر والضربات العمودية اللي كتبين أشجار الصنوبر، سلسلة واحدة ديال الأشجار. غنمشي للجهة اليسرى ومرة أخرى نفس الطريقة اللي درت الأشجار الصنوبر، إلا أنني غنغير اللون بإضافة الأسود والأخضر. لاحظوا كيفاش كنغير اللون شيئا فشيئا، لأن الانعكاسات كما أقول في المنظر فارضة وجودها. ضروري ما كنديرش لون واحد إلا في بعض الأحيان اللي كتكون الزاوية مثلا عليها ضوء واحد. لاحظوا الآن كنغير اللون بإضافة الأزرق. لاحظوا وندير خط أفقي باش نحدد هاد الأشجار في خط أفقي. الأشجار على الجهة اليمنى خضراء، على الجهة اليسرى فيها الأسود والأزرق. لون البحيرة بلون أزرق تيركواز طبيعة الحال، لون خفيف. لاحظوا درجة اللون رائعة جميلة مستمدة من لون السماء. إلا لاحظتوا لتحت ديال لون السماء تيركواز خفيف كذلك بإضافة الأبيض. هنا عندي تيركواز غامق شيئا ما.
قوي. اللون الأخضر غنوزعو كمروج على الجهة اليمنى وعلى الجهة اليسرى، كتبقى البحيرة الوسط. ألوان ظل نبدا بها أو ألوان الفراش كنوضعها، من بعد كندير الأسس ديال ألوان الإضاءة كيف ما غتشوفوا. وغنبدا بتفاصيل بعض المروج وبعض الحشائش على التلال اللي كاينه تحت الجبل. هاد التلال متوازيه، غيرت اللون على الجهه اليسرى والجهه اليمنى كذلك، ما بين اخضر وبنفسجي واسود وازرق. لاحظوا الضربات ديال فرشه الانجولو للحشائش والمروج اللي كاينه في التلال باللون الاخضر. نغير الاخضر باضافات الازرق احيانا، ونمشي لاشجار الصنوبر كذلك ندخل لها الاضاءه باش نغني هذه المساحه بالمروج وتبان. لاحظوا اللون كيفاش كيتغير وكيفاش كيعطي اللون الاخضر في المروج الروعه. عروق ديال المروج كيف ما كتشوفوا بفرشاة الانجولو كالرابط بيناتها باش تبان متشابكه وتعطيني منظر ديال اشجار بعيده كيف ما كتشوفوا. واللون الاخضر هنا راه غيرته، ضفت ليه شيء من الازرق والابيض. درت في الاول الاخضر بدمج لونين الازرق والاصفر، وعطيته الان الازرق والابيض، عطاني الدرجه. ونبدا الان رسم بلون الاسود والاخضر والازرق اشجار صنوبر طويله. لاحظوا على مستوى التلال، شوفوا اللون ودرجه اللون باش نبدا الرابط ما بين الاشجار ونقارب ما بين الاشجار، ونحاول ندير ابعاد اشجار كثيفه متداخله، اشجار صنوبر رائعه. وكيف ما كتشوفوا راني درتها في خط افقي ومستمد اللون من الاسود والاخضر كيف ما كتشوفوا. دائما طبقات اللون الاخضر غنلعب بها لتحت بشكل رائع، وغتشوفوا كيفاش غادي نحاول نغير اللون من درجه الى درجه باش نحظى بالاضاءه والظل. نفس الطريقه اللي غندير على الجهه اليسرى اشجار صنوبر. دائما كنحاول الرابط ما بين الاشجار باش نبين الكثافه ونبين الغابه ديال الاشجار. ولاحظوا هذا اللون الاسود والاخضر والازرق كيفاش عطى لشكل الاشجار. غنملأ بهذا اللون الخط الافقي اللي على مستوى المروج الخضراء لتحت اللي درت كفراش. ونبدا في الاضاءه الان. غندير لون بيستاش باللون الاخضر والاصفر، ويبان اللون فاقع كيف ما كتشوفوا، اخضر يميل الى الاصفر. ولكن هذه الطبقه الاولى غنحاول ندير واحد المروج نوزعها في المساحه الخضراء باش نعطي اضاءه في الاول، وعاد باش نبدا في التنوع اللوني ديالي. غندمج ما بين اللون اصفر اوكر والاصفر الحامضي والاخضر بيستاش باش ندير مروج مضيئه. لاحظوا الشكل ديال المروج ما بين لون اخضر بيستاش واللون اصفر اوكر، حققت لي واحد الاضاءه رائعه. ثم غنضيف اللون الابيض وندمج اللون الاسود والاخضر بالاصبع باش نحدد الاشجار والغابه ديالي. توزيع ديال اللون الاخضر درجه اولى باش تبان لي الان المروج ديالي. ونبدا نبني في مروج اخرى في الجبال باللون اخضر اللي درت في الارضيه باش تحقق لي عائله الالوان في المنظر كما اقول دائما. لاحظوا كيفاش غنبدا نوزع الان في اللون الاخضر درجات في اشجار الصنوبر. غنمشي للجهه اليمنى من كل شجره لان الانعكاس الضوئي اصلا عندي في المنظر على الجهه اليمنى. بالنسبه للجبال راني درت على الجهه اليمنى الاضاءه ديال الثلوج. بالنسبه للسحب درت على الجهه اليمنى السحب. الان الاشجار بنفس الطريقه وبنفس القانون، اللون الاخضر على الجهه اليمنى. وغنبدل درجه اللون، ندير اصفر اوكر مع الاخضر، ندير الازرق مع الاخضر، اسود مع الاخضر. الاضاءه ديالي كندخل فيها الابيض والاصفر والاخضر وهكذا
ولاحظوا التوزيع الآن بضربات خفيفة على الجهة اليمنى لكل شجرة باش تبان حتى الأشجار لها نفس الانعكاس الضوئي وتعطي واحد القاعدة ثلاثية في المنظر الطبيعي ويبان المنظر ببعده الثلاثي. لاحظوا نحاول نبدل درجة الأخضر بإضافة الأزرق باش تبان الإضاءة خفيفة من بعيد، كتبان خلفية ديال الأشجار لها لون غامق شيئا ما، ويكون تنوع كذلك للألوان. لاحظوا كيفاش كنغير اللون وكيفاش كنبدل الزوايا ديال الضربات من حيث الموقع ديال الأشجار. غنبدل الآن اللون الأخضر، غنضيف لي اللون أزرق وأسود ونوزعه كذلك كظل في هذا المروج بضربات خفيفة، وندخل كذلك في الأشجار الغابة باش نبين مسالك وطرق. لاحظوا توزيع ديال اللون بفرشاة الأنجولو كيفاش كيبان ويظهر، كيعطي حتى انعكاس ديال الظل للأشجار في الزوايا اللي موضوعين فيها الأشجار بالضبط. أما المساحة اللي بقات فارغة نوزع فيها كذلك هذا اللون باش تبان تنوع لوني فيه ظل. الآن غنجيب الأصفر أوكر وأصفر حامضي ونبدأ نوزع في اللون في المروج، نعطي إضاءة تبان الإضاءة قوية. ولاحظوا كيفاش غنوزع الإضاءة ونبدل حتى اللون الأصفر أوكر، نضيف ليه الأصفر حامضي ونضيف ليه كذلك الأخضر بيستاش فستقي كيف ما كتشوفوا. لاحظوا التوزيع دائما بفرشاة الأنجولو وبضربات أفقية. هذه المساحة ضروري خصني نغنيها بهذا اللون، وغتشوفوا كيفاش غتغير لي المنظر وتعطيني واحد الجمال في المنظر رائع. الآن غنضيف اللون الأبيض على نفس التركيبة ديال اللون الأصفر أوكر باش تعطيني الإضاءة من بعيد. لاحظوا الآن كيفاش بانت، وكما أقول دائما الإضاءة كندخل فيها اللون الأبيض بقوة لأنه فاتح للألوان، لذلك كنستعمله كلما أريد فتح اللون. كيف ما كتشوفوا الآن كنغير درجة اللون بإضافات للون الأصفر أوكر والأبيض في هذه المساحات بحيث كنغطي اللون الأول الأخضر اللي كتشوفوا، ثم ندير جذوع لأشجار الصنوبر. ولاحظوا الوضعية ديال الجذوع باش نحدد حتى الأبعاد ونحترم الأبعاد في المنظر، لأن هناك أشجار قريبة وأشجار بعيدة. نحاول نوضع الجذوع من حيث الموقع ديال الأبعاد في المنظر. هذه شجرة درتها ضفت لها اللون باش نحقق فيها حتى الأبعاد. وباللون الأزرق كندير انعكاس في البحيرة. لاحظوا بفرشاة الأنجولو كيفاش غنبدا ندير في الانعكاس وكيفاش غنبدا نرسم في الانعكاس. لون أزرق كيف ما كتشوفوا غامق أقوى من اللون اللي كاين لتحت في الفراش، وكنضرب ضربات عمودية من الفوق لتحت باش نبين الانعكاس ديال الظل في المياه على الجهة اليمنى وعلى الجهة اليسرى. الوسط ما غاديش نملئو بهذا اللون، لون أزرق قوي كيف ما كتشوفوا. نعطي فيه الانعكاس بطريقة جميلة كيف ما كتشوفوا خفيفة. نحاول ندمج اللون، نعاود نضرب بضربات فرشاة الأنجولو كبيرة باش ناخد مساحة أكبر وناخد حتى الراحة في الإدماج. نعاود نكرر اللون ونضيف اللون طبقة أخرى. لاحظوا دائما بنفس الطريقة نحاول ندمج اللون وندخله في اللون الأول بإضافات قوية للون. نخلي المساحة ديال اللون كيف ما قلت وسط أزرق يبان، ثم ندير ظل انعكاس ديال الظل للجذوع ديال أشجار الصنوبر باللون الأخضر قوي، أخضر وأسود، ثم خطوط باللون الأزرق والأبيض خفيفة كيف ما كتشوفوا باش تعطيني الانعكاس وتبان اللمعان ديال المياه بشكل جميل بفرشاة الأنجولو.
نحاول نكرر اللون وندير الخطوط ونخفف اللون الأزرق بإضافة اللون الأبيض باش نباشر عملية ديال رسم جذع كبير لشجرة. وغنرسم بشجرة، لاحظوا اللون أسود وأحمر، لون بني قوي. لاحظوا ندير خط من الفوق لتحت على أقصى اليسار ونخرج جذوع بفرشاة لسان الطير. لاحظوا العملية ديال مباشرة الجذوع، كنحاول دائما نرقق الجذع من الآخر ديالو باش يبان، ثم ندير باللون الأخضر والأسود أشجار أو أوراق أشجار على الجهة اليمنى واليسرى. هاد الأشجار اللي كتكون في غابات أمريكا باينة وواضحة. لاحظوا الضربات ديال فرشاة الأنجولو للأشجار، ولاحظوا اللون الأخضر الدرجة ديالو مغايرة للدرجات الأخرى اللي درت لتحت كيف ما كتشوفوا، لون أسود وأخضر. بطبيعة الحال راني قويت اللون الأخضر في الأسود باش نعطيها الدرجة. ثم نبدأ في الإضاءة للجذع باللون ترابي، دمجت فيه اللون الأحمر والبرتقالي والأصفر والأبيض. ولاحظوش عطاني درجة جميلة رائعة. غنبدأ بها في الأول، ندير دائما الإضاءة على الجهة اليمنى باش تعطيني الانعكاس بفرشاة أنجولو مقوسة كتعطيني الشكل ديال الضربات. الدرجة الأولى ديال اللون درتها، غنحاول نعطي إضاءة لهذا اللون بإضافة الأبيض والأصفر وندير طبقة ديال اللون. لاحظوا نمشي بها من التحت إلى الفوق باش ندير تدرج لوني غيبين ليا حتى الجذع وشكل الجذع. وهكذا غنبدا نخفف حتى نوصل درجة قوية غتبين ليا الإضاءة ديال الجذع. هذه الطبقة الثانية. الطبقة الثالثة الآن غنضيف عليها اللون الأبيض. دائما كنخفف باللون الأبيض والأصفر. لاحظوا الآن كيفاش بان اللون، وهكذا حتى ننهي اللون. لاحظوا الدرجة دائما كتبين ليا تدرج لوني رائع، ويبان الشكل ديال الجذع أروع كما ترون كأنه جذع. ثم بفرشاة لسان الطير كندير إضاءة كذلك للجذوع بنفس الطريقة اللي درت بها الإضاءة للجذع الكبير، لون ورا لون، لون بني ثم غنخفو بالأبيض والأصفر. وهكذا ندير طبقة أخرى للون الآن مرة أخرى بضربة واحدة فقط، جرة فقط تتكمل لي الإضاءة. وهكذا نمشي الآن لأوراق الأشجار ونعطيها الإضاءة من الفوق باللون أخضر، لون رائع كيف ما كتشوفوا، لون زيتي رائع قوي. من الفوق نخلي واحد النسبة ديال لون الظل، ثم من بعد غندير طبقة أخرى باللون الأوكر أصفر أوكر. وهكذا نكون بهذه الخطوات نهيت المنظر الطبيعي ديالي. كنتمنى من الله تكونوا استفدتوا من هذه الحلقة ومن تقنياتها ومن أسرارها. ما تنسوش دائما الاشتراك في القناة والضغط على زر لايك. استودعكم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وإلى الملتقى.